روح لسي. يا ربع خلك قدامه ولفه معاه، هو يجلس يداور في محل. إيه. تعلموا. طيب اكون قريب منه ولا بعيد؟ يا اخي في مدايره صفراء. من قدامه حايطه من قدام بس، هيا عشان نطلق عليها الامور. يجلس يدور ترى، يجلس يدور وانت تدور معاه. يا اذا جاك زر يمين اضغط، ابلع عين فين روبن راح. هيا اطلق على الام وانا. قاعد يطلق علي. ايوه لف خلك قدامه جنبه، يعني مو قدامه. هيثم عنده طائرة كبيرة، هيثم في اليمين في اليسار في طائرة كبيرة تراها. يا هكرت. باقي شوية. ايوه عاصم قرحة. اقرحه؟ قرحة. ايوه يلا بقي معكم الا واحد. ايه قرحة يا عاصم. قرحت امه. ما قرح؟ والله ايوه قرح. امه انا. والله انك هجرات. يلا لا عاصم روح انت هكيره. قربت امه. ها no signal يقول لي. تقرب منه. ارجع تقرب من دايرة صفراء. يا في missile homing off، ايش هذه؟ هذه صواريخ بدون بطارية، وال homing هذه تحدد الهدف وتطارده. باقي لنا 3%. قرح امه. كفو. تعالوا عندنا في البحر، ها تعالوا. يلا لا. والله الدلوريان شغالة. ها؟ استعمل سناكات، استعمل هذا. ما يحتاج. تعالوا. طرق من عندنا مسمار. تعالوا من عندنا المطار. لوس سانتوس International Airport. Yep. كيف ننزل للمطار؟ X دائرة 3 4 R 1 R 2. هيثم وراي كذا ننزل للمطار. ها راجم من الشاطئ صح؟ يا صادق. دخلت هيثم؟ حنبت. wow كنت تتفجر. كيف؟ دقيقة انت جيت من تحت بإذن الله. انا متذكر مدوير صفر عند مدخل المطار. ها ور دخلنا. نحولها سيارة ولا ما يحتاج؟ والله بكيفكم، دحش نطير اصلا شكلها كذا. شوف. طيب السور مقفل ما مخبى. انجوز اصدم في اي جدار تحتك واطير من سيارة اللي فوق. عين اي شلعة اي حاجة. تعالوا تعالوا عاصم. ما حبي. واحد يجي لنا، واحد يجي لني. تعال يا عاصم طريق من عندي تعال. هذه طالعة من هنا الله يوقف على بليش. يعني وصل هذا منهم وصل. انا كفو. يا اخي ذولا جول الخير. قبل شوية يا عاصم فين طلعة؟ فين ما في، ما ضبطن ذي. تعال وقف هنا. مفنجة فيانهم يا اخي. يفجرني روبي ما في. الله ما ابونا طلعة يا جماعة، خاف الله. انا هارب من دايتها الله لك شعني. يا اخي هذه عندكم الطلعة تشوفوها كيف؟ دي زي ايوه ذي اللي عندكم. ها من واقف عندها بالضبط؟ منو اللي راح بعيد دحين؟ يمين ولا يسار؟ ورا. دحين انا قاعد انا. هنا روبن هنا. والله النادي الطلعة. لا صح لا اللي انت كان واقف عندها يا عاصم اللي هو. وروح يا روبن دحين سيده هي ذيك اللي في الزاوية. Okay. روح لهم يا هيثم. عند روبن. روبن يمينك. ها؟ طيب. فين رايح؟ منو ذا؟ عداها. دخلت. دخلت. Okay ما دخلت ام اسوار. Fuck. ارجع يا عاصم انت صح كم محلك ارجع. الله يلعنك يا روبن. ما عاد باقي 5 دقائق ترى. كاريب. طيب احولها سيارة هناك ولا على طول؟ لا طيارة. لازم تكون طيارة. يا عاصم الزاوية هذه روح لها خلاص، فين رايح؟ يا بوجه لها من البحر عشان اجي لها. هذا انا رايح، انا رايح، هذا انا رايح لك. وقفها. مسافة خفيفة. من هنا ها. يا عاصم. وقف وقف. انا كانت علومها منصور صح؟ قال لك يرجع ضبطا لورا. ضبطا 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 ضبطا. كيف روبن، يجي أنا ايش سويت؟ مع هاي الزاوية ها، هنا ها. روبن فين انت؟ عندي روبن، عندي هنا. ايوه جماعة تعالوا تعالوا محل اللي انا فيه، تعالوا محل اللي انا فيه، تعالوا. ضبطا ضبطا ضبطا. اي زلينا انا. أيوة، زلينا هنا هنا انا. الله يا هيثم، الله لا يبارك في ابليس. جالس تقول لنا ولا شيء؟ نتقابل هناك ها؟ يا اخي صوني. انا قبل شوي مهمة حق تهكير. هي هي تقلوا ايه مليوني. يا أخي قاعد يلعب بمية بالكيبورد، ما عليك عليه. اصنعي. الباب حق المطر يفك لي ولا لا؟ يا اخي يا. انا داخل المطر موت يا اخي انت. يا اصناي. فوق ولا تحت؟ لا. فوق؟ لبقوا لا، لبقوا كيف؟ هنا، تعال تعال عند هيثم، تعالوا. فارق فارق. يلا بقي بس واحد. عاصم يا اصناي الليل. يلا ها. انا رايح اصلي، يلا باي. ايه تدمر مرحلة، استغفر الله بس. هاي يا جماعة ورانا نهكر طائرة ها. ايوه نصلي. اخر okay. شيء طائرة نهكرها وخلاص. تحط طيروا عادي ها. طائرة واحدة، طائرة واحدة. تحط طيروا طيروا عادي، طيروا عادي. بس ايوه. النظام ما هو left عادي right عادي. click. صد مني. هكرتها هكرتها. تطول تهكيرها. كلنا نهكر. ايوه. طلع مني طلع مني. كلنا سوينا هكر دحين. ايه لحد يفجرها. اصناي. لحد يفجرها. روبن تفجر على ما ادري. لا لا باقي لي شوية، باقي لي شوية. هي فلتان. لا لا تقل. ما ادري ما جرى لا. قام طايره واحد فجرها. خلاص ها. no signal no signal. روبن والله انك ما انت ادمي. الحين نعيد من عندها. جماعة جماعة. يا جماعة والله مو انا. والله انت اريتهم صاروخ من سيارتك. والله باقي 20% يا روبن. يا اخي بطلك تصارخ يا اخي، بطلك جماعة quick تصارخ. restart، quick restart. حظا عليه. يا اخي لا طلعت حتى فوق وحولت الكفر، عارف مو اللي تنفع. روبن يا قحبه. يا رابي اسبك يا اخي، ممكن اسبك. والله يا اخي دقيقة انا راح اصلي اكمل المهمة. ما يمدينا، عندنا مرحلة من اولها ترى. بسرعة اشيل يا اخي هيا. مين ديني يا اخي. طيب حط اي زر على الكيبورد بس. هذه السيارة على طول نروح لها ونهكرها وخلاص انتهى المهمة. الله يلعن. هيا لا بسرعة. تسب كان خلصنا دحين. نرجع من القوارب. لا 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 لا، من هنا من هنا على طول. مدري يسار. منو هذا؟ بسرعة بسرعة نبدأ سوا ها، نبدأ هناك سوا نخش عليها. أنا اروح قدامها. بس لا حد يجلس يلصق فيها كذا يتفجر. ايوه كذا ها. تعال سوا نهكر عشان بسرعة معدد يمشي. ما يمدينا اضغط ولا شيء. عادني. لا لا تعالوا بس من دائرة صفراء بس، تعالوا دائرة صفراء بس. باقي واحد باقي واحد. موجود انا موجود. ما يمديني اهكر ليش؟ عم تهكر دحين مو لازم بمسهم، لازم كلنا بس جنبهم طايرة بس. هو واحد بس يهكر ولا؟ لا لا كلنا كلنا لازم عشان بسرعة يمشي معدل. انا ما يمديني اهكر تدرون؟ ليش؟ ابى اللي يهكر. مو لازم مو لازم. ولا حاجة، شوف تحت بس في الزاوية. في عدد تحت يمشي. خلاص يعني واحد ضغط. يا ام طايرة مالن يمينه. يا مسافر فين رايح مخليني؟ تعال. يا جماعة ما ينحسب دحين، لازم نكون. ايوه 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 هيا. اللي ينحسب ينحسب. ولا والله يوقف يروح العداد. دحين يبدأ. يا دحين انه كلنا تجمعنا. والله يلا يلا باقي يا لنا جماعة. 20%. جماعة في طائرة ورا ميجي ها؟ هي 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 واحد يطلق عليها. جماعة متأكد من تحت، من تحت الطائرة لازم نوقف. ايوه جماعة فجروا طائرة اللي ورا، متأكد عندي. حتى بتدخل كفراته. يا روبين مداقي. تفجر امها ها؟ فجر طائرة ال medium ام هليكوبترات. okay. هذا والله دمجوني. فجرت امه، فجرت امه. خلاص فجروا. أوه بقي واحد، بقي واحد. ايوه صاروا. انا هكر، انا هكر، انا هكر. خلاص كلهم. تمام. اقرب انا دحين. الله. تفكير. لف اللي صار، لف اللي صار، لف اللي صار. من فجر طائرة؟ كبوها، حد يصدمها، حد يصدمها، حد يصدمها. بعيد بعيد عنه. خرب ماطو. عاصم لصق ابو ريال. ما عليك، ما عليك، اسوق امها صح انا. إيه. اطلع فوق عينه. اقول لك فجروا فجروا فجروها، هبولها. خلاص هيا رجعنا من حقنا، هيا هيا معلامة، هيا بسرعة بسرعة. ابني يطلقون عليا. يلا معلام صفرة ها. قريبة قريبة ترى مين بعيدة. ضمان نزلت انت بسرعة؟ يا جماعة هليكوبترات بعروني. ضمان اللي نزل هذا؟ والله ما ادري. بقى لي اثنين نزل، بقى لي اثنين. خلاص كملوا كملوا من الهليكوبترات. منو هذا راح للنقطة؟ نقطة بعيدة؟ ما ادري. شوية شوية. قريبة قريبة. الله ينعل ما مهمة صنجة. اقسم بالله. باقي اللي ورا يبغى. يا اخي خسارة الصلاة، الله ينعل ام ما لعبة. بعدها قال لك معانا اختراق مام مزرعة كمبيوتر تقولوا. يمدينا نوقف؟ لا يا دحين بس نوقف اللعبة بس نوصلهم سيارة ونلعب ونصلي ونرجع. لا تحت ولا فوق؟ فوق عمارة. ايه شفت. ما نطلع فوق. انا وصلت. في مواقف. في القرش، في القرش فوق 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 فوق. في مواقف هنا ايوه. اي ها. يا عاظم عاظم تفرج لي مو بوطان. زي كذا انا هبط. مدري من ايش يجي يقلع امها هذا حلنا. عند مين ما يجي. هي تحت يا جماعة. روبن. اي ها. راح اصلي. خلاص انتهينا انتهينا. يلا نصلي ونعيش. انا هنا على انا بلاتينيوم. الو. والله يلعن البطاط 26 حصلت انا. والقائد حقنا برونز كيف؟ هذه بمطخطخها بمفجر. هيا انا اصلي ويجي ها. مع الصلاة صح؟ لا كله. يا بناها ما هي ولا كلمة، يلا دقيقة ويجي. So we're being paid by some Silicon Valley charlatan to steal data off the government to prevent a war. Because, hey, we're good at stealing. That's the modern economy, and there's not much any of us can do about it, okay? We've recovered most of the data. Once we've got it all, the AI Clifford will figure out what to do, and we'll all collect our checks and go home and feel a little empty. I cannot wait. You fucker! I'd have given it to you if you'd asked nicely. This is so bad. الو. الو. اه ما ترجم يا بريري. مو نظام ممحوه. بالله. ما قرح روبين. وين وصل يا حبي؟ والله. الو. ما سووا ولا اسمع الشرطة. لا. قتلني وقتل روحه. يا اصنج. السلام عليكم. هلا والله. لا يا عبد افرع لنا يا عبد. ما اي عاصم ايه. الدفاع المدني. تبغى سيارة ولا كيف؟ الدفاع المدني. دقيقة وقف ليه؟ لا بس عشان مية حب جنبه هي عليهم علامة حمراء. ايه اي اللي يلا جاي جاي. حفلة ما بلا والله جاي. ركبني. يلا يلا يا عاصم. اي عاصم. واي كم منه. واو. دعست باقي لي ابون تفله باقي لي تفله باقي لي تفله. دعست ابون دعست. تعال اركب معي تعال. وقف لي وقف لي. سريع سريع تعال تعال هذاك تهجم تعال. اضغط اضغط الجير مرتين اضغط. بس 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 عندك الشرطة قدام. ابى اللي يوقف. والله داور لي. ابقع اخوي اركض اخوي. ما من عثرة فيه. فارقوا انتم فارقوا. اذا فين راح؟ بعد فين راح؟ لك مختفي معاد يا بريري بالرجاله. عاصم مالك.